بس اي صدق مرتاح نفسيا نرقد بدري نقوم بدري. لا هو قلت كان مغطي عليه بالاغلاط، كان يغلط اكثر مني. كنت انا ما حد يدري وانا غلط. اهلين كم ايش تضمر كنيبك؟ هو ما يضمر كنيبك؟ هو يقوله يبغى يقول ما انك بضميرك يضمر كنيبك. يوم يضمر كنيبك لا والله ما ادري. اهلين يا حمد. الو خصائيه وما يدمس. الو محاميه والله ظننا بطلع ما ادري. الو محاميه محاميه هنا. محاميه لا هلا هو يقول ايه قال ذبحني. الو المحاميه هي بغيت تطزح هي بغيت اي المحاميه عشان المحاميه يلا يلا شيل الليله يا ماجد يلا كمل يلا كمل فقر الحال ماجد لبيه ابدعت لبي والله تبدك يا موسى بتعاونكم البعض يرى ترجم ان الرسائل المحذوفه عاد انت يا موسى عندك القانون وكذا اذا احتاجنا شيء رجعنا لك فاهم القانون فاهم بكل شيء كفو والله يعني انا ما اتوقع اللي بيشكي حد انا ارسل خلا والله ما دريت انا سميت يا الربع بسم الله الرحمن الرحيم وليد هل مرك يوم من الايام انك كرهت السناب كذا قطعت علاقتك مع التواصل الاجتماعي يعني سؤال قوي هل مر يوم والله انه قوي والله صدق عندي زاد انت يا الله شيل الليله سوا يلا لا صدق مرك يوم انك كرهت التواصل الاجتماعي سحبت عليه انا اقسم بالله انه مرتني اشهر ما ابي لا قبل البرنامج بشهر صدق انا كان قبل ادخل البرنامج يا رب اخذوا لكم عيشه عندي حوالي 700 الف اشهر انا اصور يوميات بس هل مره قلت كليت انا اضحك 24 ساعه والله انه دخل علي ناس يا وليد قبل كلك اسئله اعلاميه مثقفه التواصل الاجتماعي يا ود انت تضحك 24 ساعه انت ما عندك الا ضحك انت ما تنكس انت والله يصلح حالك اقسم بالله انه ست تعليقات سبع كذا كلهم بنفس الوقت بعض المنسد احتشب عن الرز واللبن ما يجيك نفسيه الا غير اصور لك ابكي اقلب حياتي بهذا السناب سلامات ما انتم مسوهين يا رب ما عرفت انت قدمت الزينه ما عرفت الربع تعشوا والله ودي انك تعشوا ما يهمني العيشه وانت ما تعشيت تعشوا ما اقدر اكل ما اقدر والله ودي لكم انكم تعشوا عشان اكل وصلت سلطايه والله شو بدك بدي لقمه بدك لقمه إيه؟ انا بقى اللقمه امزح لا بنفسك امزح لا بنفسك لا بنفسك احلى لقمه ما عندك عصير ناخذ لك لقمه انت العصير ها جابوا عصير قالوا العواجب يجيب الضيق هو صادق يا ابو قلت والله ما يسلك انا ما ادري انت كيف متحمل وجهك ومعي ما شوفه بلاد نفسك حتى دروب حقه نزل المرايه اوكي دوش جاب صدق انه سالني قال انت اللي تجلس تعال انا عيب ما قدر النعمه يعني ما قدر النعمه يا طلعت بيج فون شلات ابن عمه والله انك اكبر نعمه يا ابو سراج والله ما تقول شيء ها انا قاعد اشكر يا اخي انا بقبان لك تكرار جعكم الغثيث يا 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 صبرك يا انت منهم يا صبرك عليه عليك صبر الارض اللي يمشي عليها والله العظيم
يلا يجي المعلوميه كم باقي لنا؟ كم باقي يوم؟ 28 يوم يمكن؟ استفيدوا قدر المستطاع مني، انحلوا من علمي، استفيدوا مني، معكم احد التجارب تفضل. شفتوا؟ علمت على الصدق، صار صادق، من زمان كان يدعي ويكذب، الحين ما يجامل. طيب باقي عندي الطالبين هذول ان شاء الله. لك شنو بدا بعدين احول عليك عود. امزح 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 صوت احبس حتى انا. اوه بقى ادري. لا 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 مزح مزح وش ذا المزح وش ذا المزح وش ذا المزح وش ذا المزح وش ما بدك ما بداني 1000 ريال ما قلت شيء. خلني بتحكي عم بتهرج. شو هايدي لا تحرق الفيلم يا نايف لا تحرق الفيلم يا نايف لا تحرق يا نايف لا تحرق الفيلم يا ما بدك تروح معايا لبيشا بيشا وليد البحيح بداني بدانا والله عن جد وليد البحيح بدك شو جوها تروح معنا لبيشا شو الجو تبعها جوها تنكاس جوها منيح شو هاي تنكاس جوها منيح شو هيدا هيدا شو بطاطا عليا ما عم بطاطا او شو وليد ولا عم بهزة تهزة فروجي حمودي تعال وليد البحيح ما قلت لي الجو معنا نبيشة قلت لي انت ما قلت لي يا عيب شو تم التاكي شو هيدا لبناني من تربة البرنامج شو قلت له قال لي روح البيشي ايوه بيشي شنو ردك البيشي بيشي بس هو من الغرب اللبناني اللبناني من الجنوب اللبناني الجنوب وهذا اللي جسالكم شو هذا ما له بالشغله هذا ما له مو لبناني هذا قنبز لبناني مبطيئه تعجع لبناني خوال لبناني لبناني ما هو لبناني سعودي نص سعودي يعني خطفوني ارد وليد الحيح خطفوني امورك طيبه انا لبناني ها وليد الحيح تخيل انك كيرم صدق تخيل انك كيرم كل يوم رد طعم 90 يلا يلا شيل الليله ابو فراج لا تخيل ان صدق انك كيرم صدق تخيل وانت الخمسة كل اللي بيصيدها انت الخمسة وماجد العشرة نعم وش غيره بعد انا تذكر حليبية العشرة صح؟ لا انا المسقاب فيصل انا المنطق انا اللي يضرب ايه المنطق اللي يضرب ايه اضرب يلا يجي انا اللي انا الحين عطوك السفارة وخذوا مخك صدق والله انا ارحم والديهم خليهم ياخذون السفاره ويردوا مخك وراسك ليه والله ما انت كذا البس السفاره اليوم لابسين الستر حزن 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 وذا الحين جاينا بلزوم الرجال نسيت والله انا بعت صوت المجد عنده فكره بعت صوت المجد انه جاني قال وقف الصدقه الجاريه انا سبقكم على فكره والله ترى الحمل ثقيل والله هو راقد وقف الصدقه حتى معاذ ما سوى كذا عبد الله بقول لكم شيء عندي اليوم مبادره بكره مبادره بعد بكره مبادره حتى وانتم في البيت بطلع نفس الساعه مبادره بدق عليكم سناب اسوي جروب اونلاين مبادره الوقف الصدقه الجاري سوي سبيسين والله لازم نقفل السديريه بعدين السديريه دي وشي عوض انا قصه صفراء بتوصل بتوصل فكره انت تقلب ابو الموازين تقلب الحسابات تقلب النسبه هذا الفكره انت طالب هل فكرة يعني وصلت لك يضرب والله انا حلو رجعت ها عند رب شو اكل السلطه وانت وينك من اليوم شو اكل الزلطه من الزلطه ترى اللي بياكل من الزلطه الزلطاي ايش قهوك بلي اسمع اسمع كل اسمع اسمع اسمعني يا نايف انا رفيدي اديها اوكي شيل الليله شيل الليله اسمع اسمع اسمعني ايه ثلاث شوب زلطايه يا لا بصير لبناني بتحشتي كنت انا اصطادها جدي يمكن اصطادك انت كم ما انت قال فراج ما عاد عندهم بلا حكي سوري
راح هديه كذا راح ورحل راح ورحل انا نفسي اجلس مع ودي اطلع مع عمي فراج اقول فلاح تراه لا تسوي تمون لا تسوي تمون بعدين لا قابلت لا ان كان احد قابل ابوي رياجيل ولا جاني ولا مرني وقابل ابوي الله الله بالمدح رفيق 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 كفو والله ما ظلم ذمتي عملي يزك غلط ايه فلاح والله ما ظلم ذمتي البرنامج البس كلموا ام اخويا خلاص تسافر البيت ما حد ينادينا عند العواشه والله ما العواشه مو عيش اقول عيش عيش عواشه لا عواشة يعني اني يبدو يأكد انها فتى فتى البرية لا فتى الدوادمي فتى الدوادمي خوي بلش يا طفشان قسم بالله اني طفشان انت دوادمي والله قم بعد تعال انا اجيب لك قمك ايش رايك لا لا نادر علمني عيش انت ما دريت عن عيش وين دخلت اوكي يا جعد شو ماكني ها والله العظيم انا صعب ما فهمت انت هل العضو براح خلاص خله خله عنك بقى كم تدعي قدك سيوم قل لي نسوي عنده محتوى وانا ما عنده محتوى ولا شيء هاي العضو براح منهم انا اكتشفت الشباب فاهمين شكل الخطا كلهم عاليات حلوه وجذابه احلى الافكار ولا من الفقرات لا خلاص ما اعرف الفقرات ما اعرف الواحد ايش فيكم والله اذا الواحد يبغى يعدل واحد ذبح من زمني ها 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 سرواله يدوره لي ست ايام والله انا بدري عليك والله انا دورت اليوم اباه ما لقيته سرواله يدوره مريضه هذا هذا سرواله والله والله تدور والله شوف سرواله ايه تبيه ليه اللي ما تستحي خير بعدين ما اخذ ثوبي ليه يشهد الله هذا يشهد الله حي عايم حطها في ذمتك الحمان حطها في ذمتك انت يلا في ذمتنا لي عايد لا لا ايش بها ايش عايد يا اخوات ما تسألتم ما تعرف الطقم عان عان افتك طوخ اجبك اللي عندك بني انت هذا عان رصاص او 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 احلف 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 ايه والله ناني لازم تحلف حعلمك حعلمك والله لا يوفق عدوك انت ما تعرف الطقمون جا عايد ووو تكفى نبغى نغفر ما نمخك اكثر والله انا تعبت انا بسرعه بسرعه اليوم بلازم اسوي والله ما ابي تسوي ظاهر بيسوي وعمود عنده شيء يا سعاده من اذنك تدخل جوا يتلك يتلك تلت ما بعد انت الليتها انت الليتها يا هلا البزنس كفو ضربه براسه فيصل فيصل ما بتدري فيك يا فيصل امي فيصل فيك ولك العمى فيك يا فيصل ضربه براسه ضربه فيصل ولك العمى شوف انكبل يلا ضربه ضرب لعينك ولك ضرب للعمى ما بتعطس في عيشتي لا بتعطس بالفاين لك انت مو ادمي انا ايش ما في صدقه يعني لا يا شفاط النمل مش علي المويه تبغى يختفي لا يبغى تسكت اوه عينك فيها عينك فيها اذكر الله اذكر الله في خشمك اذكر الله لا اخي هادي مش عيني هادي من كلام خويك شفطها بخشمه طيب خير شو طاح شفاط؟ ايه والله والله كذاب شو مغرقك من البويه اللي وراك؟ شو اللي مغرقك من البويه اللي وراك دي؟ ما بتعرف اسكت يا الخفاش اسكت ما بتصح يا عم بتهرج معايا كلام تبقى له واحد شيء واحد شوي وليك العمى يزرب لك لا اله لك كول كول النعمه كول تبغى يختفي يخش راسه ينطوي رش مويه يحب لك حمه لا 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 يهب لك حمه ما ينفس والله تعشى ولا لا؟ قم شلك تعشى ولا لا؟ تعشى ولا لا؟ اغصب نفسك شو تعشى ولا لا؟ تهديد هذا تعشى ولا لا؟
سؤالين تهديد هذا يعني ولش؟ سؤال انا سعد ما تسأل لا ما بجاوبك ما بتعشى؟ ما بجاوب ما بتعشى؟ ما ادري يلا ليه؟ يا حبيبي ما عليك منه انت شاب زقرت وابضاي روح كلك من العواش اللي هنيه ايش ترجي طيب؟ نعم كل من العواش اللي هنيه ليه ترجني؟ نعم عشان من العين والحساد عم تاكل الحين طيب صبر لا اله فيها ما بتستنوا ليك في تبولي بيتك شو بتحب محاشي طلق مملح و بتسوي لك ايش اسمه قل يا علي قل جلي ما ياكل غيرك كل يا علي رده يا علي رده ما بتزعل انت احب لي خشمه انت عم تزعل شو هيدا صاير عم انت صاير متغير تصير كثير انت صاير متغير لما عرفته لإله لما ايش؟ تغيرت علي لإلي لما ايش؟ لما ايش يا ماجد؟ بيتك الكوالي شو دقاق الكوالي يخرب بيتك ماجد لما ايش؟ الكوالي